شخص لا يطبر، مؤمن يريد أن يشترك في شعائر حسينية مقدسة أخرى، جزاه الله خير جزاء المحسنين. الواجب أن تشترك في شعيرة من الشعائر الحسينية المقدسة، أنت اختر. شخص يريد أن يشترك في تأسيس مجلس، جزاه الله خير جزاء المحسنين. الإشكال ليس موجها إليه، ليس موجها إلى كل من لا يطبر، لا، الإنسان هو يختار، هو يختار أي شعيرة يؤديها، المهم أنك تؤدي شعيرة حسينية مقدسة. البعض لا أكثر من ذلك لا تعجبه شعيرة التطبير، لا يحبذ هذا الشعير، هذا شيء سيء، هذا خلاف تعظيم الشعائر الذي أمرنا به، هذا خلاف تقوى القلوب. في القلب تعظيم، في القلب ما عنده تعظيم لهذه الشعير، هذا خلاف تعظيم الشعائر الدينية، شعائر الله. ولكن ما دام لم ينطق بكلمة أيضا القضية أهون بالنسبة له. مرة شخص يقلد مرجع تقليد جامع للشرائط يقول بحرمة التطبير، طبعا أنا لا أعرف هكذا مرجع تقليد، على مر التاريخ أنا لا أعرف مرجع تقليد جامع للشرائط يقول بحرمة شعيرة التطبير، أنا لا أعرف. لنفرض فرض المحال ليس بمحال، لنفرض وجد مرجع تقليد جامع للشرائط قال إن شعيرة التطبير حرام، مقلد هذا المرجع لا أعاتبه أبدا، مرجع تقليدي يقول مرجع تقليد جامع للشرائط، لنفرض يقلد هذا المرجع، أنا كلامي ليس معه، لا، أنا كلامي مع الأشخاص الذين ينتهكون حرمات الدين، الذين ينتهكون حرمات مراجع التقليد، مئات من مراجع التقليد يقولون إنها بدعة، بدعة. أقل ما يقال عن هذا الشخص أنه مجنون بعيد عنكم أيها المؤمنون. يقول أنا كلامي مع من يقول إنها خرافة، شيء مراجع الشيعة بالمئات يقولون إنها مستحبة، من المستحبات المؤكدة، من أفضل القربات إلى الله. اقرأوا عبارات الفقهاء موجودة من الفقهاء الماضين ومن الفقهاء الفعليين، يسفح هؤلاء كلامي مع هؤلاء، ليس مع من يطب من لا يطبر أبدا. هؤلاء الذين يخاف من نزول العذاب بكلماته، هكذا إهانة علنية لهذه الشعيرة التي يرعاها سيد الشهداء. العذاب كيف ينزل؟ تتصور أن العذاب يعني ينزل بأي شيء؟ عذاب الله مخيف أليم. وإذا نزل لا يأخذ فقط المجرمين، يأخذ الساكتين أيضا. أنا من هذا خائف. كعبة الآلام نحرك وإحنا بالدمع نطوف، ونسأل بحيرة وتعجب عالجرب أرض الطفوف. إحنا من شفنا بغرامك ما تكفينا الحروف، صرنا فوق الهام حزنا نحجي بلسان السيوف، نحجي بلسان السيوف. وحسينا فداءك هالمناحر والدماء، وحسينا عهد ولتشهد أمك فاطمة، كتبت بدمها الأباط منك وبيك الحياة، منك وبيك الحياة. كل شي قلناه يمن بيك العقول محيرة، كل شي قلناه يسر ما عرفنا نفسنا، كل شي قلنا يا من بيك العقول محيرة، كل شي قلنا يسر ما عرفنا.